أنت هنا في روسيا وتريد الذهاب إلى مقاطعة كالينينغراد الروسية. عليك إذن أن تقطع ربما 3 دول هي إستونيا ثم لاتفيا مرورا بليتوانيا حتى تصل إلى هذه الأرض الروسية اليوم، رغم أنها لا ترتبط بأي رابط جغرافي مع روسيا، حتى أن اسمها كان كونيغسبرغ حتى 4 من يوليو 1946 عندما كانت يوما عاصمة لمقاطعة بروسيا الشرقية الألمانية. وأن كانت حالة تبعية كالينينغراد لروسيا ليست متفردة عالميا، إذ تتبع أراضٍ ومناطق وجزر عدة لدول لا ترتبط معها جغرافيا، بل وتبتعد عنها مئات آلاف الأميال ببعض الأحيان، مثل أقاليم ما وراء البحار التابعة لفرنسا أو لبريطانيا. إلا أن ما يجعل كالينينغراد اليوم حالة استثنائية كونها ما زالت رأس حربة روسيا للهجوم على أوروبا وشوكة موسكو في خاصرة القارة العجوز الرخوة، وهو ما حدا بأوساط سياسية وعسكرية بولندية المطالبة بمقاطعة كالينينغراد الروسية باعتبارها أرضا بولندية. وليس لعاقل أن يعتقد بوجود مصادفة في محاولة انتزاع كالينينغراد من تحت سطوة موسكو بينما تغزو جيوش بوتين أوكرانيا، بظل استمرار توقعات حول امتدادات كارثية لهذه الحرب قد تنتهي بدخول حلف الناتو بقيادة أمريكا ودول أوروبا الغربية حربا لا تبقي ولا تذر ضد موسكو. فما قصة كالينينغراد الجيب الروسي المنفصل عن أراضي البلاد ويطل على بحر البلطيق في أقصى غرب روسيا؟ ولماذا تبقى كالينينغراد قضية حياة أو موت لبوتين وكل روسيا؟ من كونيغسبرغ إلى كالينينغراد. قبل نحو 8 قرون وتحديدا في القرن ال13 استوطنت القبائل البروسية المنطقة المسماة حاليا كالينينغراد، فبعد وصول فرسان أخوية تيوتون الألمانية في عام 1226 إلى أراضي جنوب شرق البلطيق وقهرهم السكان الأصليين، أتموا بناء قلعة على الضفة المرتفعة لنهر بريجيل أطلقوا عليها اسم كونيغسبرغ أي جبل الملك. وتباعا تم إنشاء 3 مدن صغيرة ارتبطت مع بعضها عبر قلعة بوسطها، قبل أن تندمج المدن الثلاث عام 1724 في مدينة واحدة حملت اسم كونيغسبرغ. وفي عام 1756 بدأت حرب السنوات ال7 التي أفضت لاحتلال جيوش روسيا أراضي مملكة بروسيا، ما أجبر سكانها على قسم الولاء للإمبراطورة الروسية إليزافيتا بيتروفنا، ما جعل هذه المنطقة جزءا من الإمبراطورية الروسية حتى وفاة الإمبراطورة. ومع حلول عام 1762 عادت بروسيا مجددا لتتبع التاج الألماني، وما أن تم تقسيم بولندا في القرن ال18 أخذت بروسيا جزءا من الأراضي البولندية، ومن بينها المنطقة التي تقع فيها كالينينغراد حاليا، وعرفت حينها باسم شرق بروسيا بعد أن عرفت تطورا كبيرا وباتت مدينة كبيرة وجميلة ببنية تحتية متطورة. وكمعظم مدن أوروبا حملت الحرب العالمية الثانية لمدينة كونيغسبرغ القصف والتدمير والخراب، خاصة بعد تنفيذ طائرات بريطانيا عملية انتقامية من جيش هتلر النازي في أغسطس من العام 1944. ومع حلول إبريل من العام 1945 احتلت القوات الروسية كونيغسبرغ لتتفق دول الحلفاء على إحالة القسم الشمالي من إقليم بروسيا الشرقية الألمانية مؤقتا إلى الاتحاد السوفيتي بموجب مقررات مؤتمر بوتسدام عام 1945 في ختام الحرب العالمية الثانية، ما حول المدينة من السيادة الألمانية إلى سيطرة الاتحاد السوفيتي الذي غير اسمها إلى كالينينغراد في صيف عام 1946 بعد طرد السكان الألمان وأحلال الروس محلهم عقب توقيع معاهدة الحدود التي اعترفت بمحافظة كالينينغراد على أنها إقليم من أقاليم جمهورية روسيا ضمن الاتحاد السوفيتي. شوكة بخاصرة أوروبا. لم يظهر دور كالينينغراد حتى بداية الحرب الباردة، حيث ظهرت في أقصى الغرب السوفيتي كرأس حربة على استعداد لمحاربة قوات الناتو حول بحر البلطيق بأكمله من ميناء البلطيق السوفيتي الوحيد الخالي من الجليد. ومع انهيار الاتحاد السوفيتي عام 1991 انخفض عدد الجنود الروس في المنطقة من قرابة 200,000 إلى حوالي 20,000 فقط، ما أشار إلى مدى الانهيار الروسي كقوة عسكرية مقارنة بما كان الحال عليه في حقبة الاتحاد السوفيتي.
لكن مع وصول فلاديمير بوتين إلى حكم روسيا تغير كل شيء في كالينينغراد التي باتت لوهلة حينها شبه منسية، حتى أعاد بوتين الضخ العسكري إليها وكأنه يجهز لغزو أوروبا منها يوما. فباتت كالينينغراد قاعدة عسكرية روسية عائمة على سواحل بحر البلطيق وسط القارة الأوروبية، لتشكل حجر الزاوية في حزمة التهديد العسكري والتي تلوح بها موسكو في وجه التحالف الغربي. وتزامنا مع بدء الغزو الروسي لأوكرانيا لم تغفل روسيا عن استعراض ما نشرته من أسلحة فتاكة على أراضي كالينينغراد. فإلى جانب منظومة S-400 الدفاعية نصبت موسكو أيضا منظومة صواريخ اسكندر M البالستية التي تشكل عنصر الهجوم البري والبحري بعيد المدى. وأخيرا يبدو أن أنباء تم تناقلها لن تجعل أوروبا تنام، حيث تتحدث عن وجود منصات إطلاق صواريخ نووية مجهزة ومنصوبة وموجهة انطلاقا من كالينينغراد صوب كل أوروبا. واليوم يبدو أن القائد السابق للقوات البرية البولندية الجنرال فالديمار سيكشيبشتاك يتكلم عن كل الغرب بما فيه أمريكا ودول أوروبا عندما يقول إن الأمر يستحق إثارة قضية كالينينغراد وإلحاقها ببولندا. ورغم أن هذا ليس التصريح الأول لسيكشيبشاك الذي أطلق العام الماضي على منطقة كالينينغراد اسم البوابة إلى بحر البلطيق والأراضي البولندية، كما طرح وصفا تصويريا لحرب بين روسيا وحلف شمال الأطلسي، إلا أن الطرح البولندي اليوم لضم كالينينغراد يبدو بمثابة إعلان حرب بالنسبة لروسيا، وهو ما استبقته موسكو ردا على دعوات ضم كالينينغراد إلى أراضي بولندا بكلام أكثر من واضح على لسان جنرالات روس عندما قالوا إن أوروبا تحاول العودة إلى العصر الحجري، في إشارة إلى عزم سيد الكرملين المغضوب عليه من كل الغرب اليوم تدمير أوروبا وربما العالم معها إذا حاولت أن تقترب من كالينينغراد رأس حربة الترسانة الروسية في خاصرة أوروبا الرخوة، خاصة وأن الروس يعلمون جيدا أنهم إن كانوا لا يمتلكون القدرة الكافية للدفاع عن كالينينغراد على المدى الطويل في حال اندلاع حرب شاملة، لكن كالينينغراد تبقى لحد اللحظة بلا شك أداة روسيا لردع أوروبا عبر تهديد دول البلطيق، كما ستبقى فرصة روسيا الأولى لتوجيه ضربات قاسمة إلى أوروبا قد تضمن لبوتين القدرة على إدارة حرب يكون فيها صاحب الضربة الأولى. وأنت برأيك، هل يمكن أن تسمح روسيا لبولندا أو غيرها بنزع كالينينغراد من تحت حكم موسكو؟